السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام. أنا معكم شعيب الحسين الندوي في هذه الحلقة المباركة لكي يتحدث معكم حول موضوع مهم حساس خطير دقيق، ألا وهو أدب الاختلاف وفقه الائتلاف. أنا أقدم إليكم بعض الصور والنماذج لتأدب العلماء واحترام البعض للبعض وروح التسامح فيما بينهم. لقد ورد عن الإمام ابن عساكر رحمه الله تعالى قوله: لحوم العلماء مسمومة وعادة الطعن بهم معلومة، فمن أطلق لسانه على العلماء بالثلب بلاه الله قبل موته بموت القلب. إن أحوج ما يحتاج إليه العلماء والمسلمون اليوم احترام الآخرين وتقدير آراء ومواقف الآخرين، لأننا فقدنا أكبر ما فقدناه هو الأدب في الاختلاف. هذا هو عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما يأخذ بركاب زيد بن ثابت رضي الله عنه ويقول: هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا. فيقبل زيد يد ابن عباس رضي الله عنهم ويقول: هكذا أمرنا أن نفعل بآل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم. هذا هو الأدب بين الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، واحترام البعض للبعض. إن الخطيب البغدادي رحمه الله نقل في كتابه الفقيه والمتفقه عن الإمام سفيان الثوري رحمه الله قوله: ما اختلف فيه الفقهاء فلا أنهى أحدا من إخواني أن يأخذ به. إن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول ويكتب في فتاواه: قد اتفق الصحابة في مسائل وتنازعوا في مسائل علمية اعتقادية كسماع الميت صوت الحي وتعذيب الميت ببكاء أهله ورؤية محمد صلى الله عليه وسلم ربه قبل الموت مع بقاء الجماعة والألفة فيما بينهم. هذه المسائل منها ما أحد القولين خطأ قطعا، ومنها ما المصيب في نفس الأمر واحد عند الجمهور أتباع السلف، والآخر مؤد لما وجب عليه بحسب قوة إدراكه، وهل يقال له مصيب أو مخطئ فيه نزاع. ومن الناس من يجعل الجميع مصيبين ولا حكم في نفس الأمر، ومذهب أهل السنة والجماعة أنه لا إثم على من اجتهد وإن أخطأ. انتهى كلام شيخ الإسلام. يقول الدكتور القرضاوي رحمه الله قولا مهما جميلا: الخطأ في حسن الظن بالمسلم أسلم من الصواب في الطعن فيه. فلو سكت إنسان مثلا عن لعن إبليس أو لعن أبي جهل أو أبي لهب أو من شئت من الأشرار طول عمره لم يضره السكوت، ولو هفى هفوة بالطعن في مسلم بما هو بريء عند الله منه فقد تعرض للهلاك. أنا أقدم لكم مثالا عجيبا جدا وغريبا، وهو محنة الإمام وكيع رحمه الله كما ذكرها وسماها الإمام الذهبي رحمه الله تعالى. وهو أن الإمام وكيع رحمه الله تعالى قد قال أن النبي صلى الله عليه وسلم ترك يوما وليلة بعد وفاته حتى ربى بطنه وانفنت خنصراه، فإنه يخالف خبر نفي أكل الأرض لحوم الأنبياء. وعندما هم والي مكة بقتله بعدما أرجف به المرجفون اعتذر عنه فقيه الحجاز سفيان بن عيينة رحمه الله بقوله: رجل سمع حديثا فرواه والمدينة شديدة الحر، توفي النبي صلى الله عليه وسلم فترك لليلتين لأن القوم في إصلاح أمر الأمة فمن ذلك تغير. تخيل وتصور معي يا أخي لو قدر لوكيع وسفيان الثوري أن يعيش معنا في زماننا هذا، ماذا يفعل به الناس؟ أليسوا يقطعونهما إربا إربا
للإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم بحسب زعمهم. والآن أذكر لكم بعض الأمثلة الرائعة والجميلة جدا لتسامح العلماء واحترام البعض للبعض. هذا هو الإمام الشافعي رحمه الله، يقول في حق الإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى: الناس عيال على أبي حنيفة في الفقه. وفي رواية يقول: من أراد أن يتبحر في الفقه فهو عيال على أبي حنيفة. ويروي الإمام الشافعي رحمه الله أنه قيل للإمام مالك رحمه الله: هل رأيت أبا حنيفة؟ فقال: رأيت رجلا لو كلمك في هذه السارية أن يجعلها ذهبا لقام بحجته. وفي صورة آخر انظر إلى الإمام محمد بن حسن الشيباني رحمه الله، الذي هو صاحب الإمام أبي حنيفة وشيخ الإمام الشافعي رحمهم الله جميعا، يقول في حق الشافعي: إن تكلم أصحاب الحديث يوما ما فبلسان الشافعي. وخذ مثالا آخر: مجموعة من أصحاب الإمام الشافعي رحمه الله قالوا له: نراك تكثر التزاور مع الإمام أحمد. فماذا قال الإمام الشافعي؟ قالوا: يزورك أحمد وتزوره. قلت: الفضائل لا تفارق منزله، إن زارني فبفضله أو زرته فلفضله، فالفضل في الحالين له. ومن الأمثلة الرائعة التي رسمها الإمام الشافعي رحمه الله لطلبة العلم إنما هو تركه للقنوت في صلاة الفجر عند زيارته لمسجد الإمام أبي حنيفة النعمان رحمه الله تعالى، وهو يرى وجوبه. فلما سئل عن ذلك فأجاب جوابا رائعا: تركته احتراما لصاحب هذا القبر. وفي هذه المناسبة يحلو لي أن أذكر لكم الإمام الذهبي رحمه الله كنموذج أمثل ومثال أروع للإنصاف مع المخالف له في الرأي والاعتقاد، حيث يعلق على ترجمته بغاية من الإنصاف، وكذلك إنصافه مع الموافق له في المذهب والمسلك، حيث ينتقد بكل رفق وأدب وموضوعية. إذا أنت تريد أن تعرف هذه الحقيقة وهذه الأمثلة السائدة عند الإمام الذهبي رحمه الله فعليك أن تراجع كتبه، خاصة كتابه سير أعلام النبلاء، فإن هذه الأمثلة الرائعة مبثوثة في هذا الكتاب، وكذلك كتابه ميزان الاعتدال، وكتابه تذكرة الحفاظ، وغيره من الكتب الأخرى. إخوتي الأفاضل، الآن أنا أخاطبكم. نرى بعض الإخوة يجعلون من الحبة قبة ومن الفأر جملا، إذا غضبوا على أحد نسوا كل فضله ولا يكادون يعترفون له بأي حسنة، ولمجرد خلاف معه يتجاوزون حد الأدب، ولا يبقى لهم الوقار والحشمة. الأدب شيء عظيم، والاحترام صفة عظيمة، يجب على العلماء والدعاة والعاملين في سبيل الله سبحانه وتعالى أن يتأدبوا لبعضهم الآخر ويحترموا مواقف الآخر. لا يعني ذلك أن الاختلاف مع الآخر غير صحيح وغير محمود، ولكن الاختلاف المحمود هو الاختلاف بالدليل والحجة والبرهان والعلم ومع الأدب والاحترام. فإن الاختلاف سواء كان اختلاف المذاهب الفقهية أو كان اختلاف المواقف الفكرية، فإنه كله محمود ورائج، وفيه نلمس ونلاحظ سعة الإسلام
وعظمة فكرة شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، يجب على العلماء أن يحترموا آراء الآخرين ويخالفوهم بعلم وحجة وبأدب ووقار. بارك الله فيكم ووفقنا وإياكم، جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.